وعليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معكم بيوتي بعلا. كنتمنى تدعموني في القناه ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. المهم، مرحبا بكم الناس اللي انضموا للقناه ديالي، اللي تعاونوا معايا، اللي تابوناو معايا. شكرا بزاف بزاف لكم، والشكر واحد الحليوه فيها 4 البيضات وواحد الدانون على حسب نتوما اللي بغيتو. انا درت هذا كيري. وعندي هنا 3 الخميرات حمرين وحده فاني. المهم عندي هنا الدقيق ديال الحلوى على حسب الخليط. وهنا كاوبي، بغيتو ديروا داك ديك الكيكه، كيكه قلت لكم داك الشوكولاط المور ديروا، انا ما عنديش. وعندي ندير كاس تاع الزيت، وها نتوما معايا وكاس سنيده. المهم غنوريها لكم من بعد. كتشوفوا البنات، درت هنا سنيده. دوك ما عرفتش انا عطاتني الحبوب. انا كنشارك معكم البنات اللي كاين. المهم غادي نهرس البيض. وغادي نطربو غير بالفوي. وغادي نزيد الزيت الكاس. وغادي نزيد 2 معالق نشا كبار. وغادي ندير دانون كريمي ولا كيري ولا اللي كيعجبكم البنات. حرام الحاجه تضيع. وغادي نخلطوها، وغادي نديرو قبيصه الملح البنات. واخا كتشوفوني كنزرب قبيصه الملحه، سمحوا لي واخا كنزرب. الصراحه البنات ما كتجينيش الحلوه ولا تنطلبها بالطراب. الطراب تاع ليدين هو اللي زوينه فرشيطه، هي باش كتصدق ليا. وغادي ندير نكهه فاني. وغندير ليها شويه ديال الخل، غير شويه البنات، قطيره. ما تخبوش كلشي البنات، غير قطيره معلقه صغيره. وغادي ندير الدقيق، غنعبرها البنات بالمعلقه. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها ربعه، ها خمسه. المهم غادي نحركها بحال هكذا. وغندير واحد الخميره. المهم البنات راه الدقيق مغربل.
المهم غادي نزيد معلقه اخرى، جوج. صافي البنات، ما غاديش نزيد باقي الدقيق، درت 7 المعالق ديال الدقيق. نخلطها مزيان. المهم كما قلت لكم البنات، ولا عندكم هذاك الشوكولاط المور غبره ديروه. انا ما عنديش، غندير غير هذا ديال الحليب. المهم غنزيد شويه مازال. كما كتشوفوا البنات المهم غنهز الكوكوط، نشد الكوكوط، غادي ندهنها بالزيت، داك الزيت اللي شاط ليا باش ما تلصق. وغندير غير شويه ديال الدقيق. وغادي نحطها في الكوكوط. هكذا المهم غادي نديرها، نسد عليها. والبنات غندير ليها القزديره باش ما تحرق. شوفوا البنات انا خليتها، نقصت عليها، تنقصوا عليها البوطه، تنقصوا بزاف بزاف. المهم غادي نشارك معكم شنو غندير ليها. المهم هنرجع معكم. كما كتشوفوا البنات كان عندي شويه البنان والفريز في الثلاجه باش نقطعو بحال هكا قبل ما يذوب ليا، كيكون لاوي. كما كتشوفوا البنات هنا راه كلشي نقيتو مسحتو عقمتو بجافي. ندير لها بحال هكذا، ماشي مشكله، فرتوه كيجي زوين. مع بغيت ندير واحد النكهه هتشوفوها مازال غندير نكهه ديال الفخيز، وبغيت الفخيز حتى هو يكون وسط الحلوه في لاكريم.
باش ندير لا كريم بيضه ما كتجينيش. بحال هكذا قطع صغيره. وغادي نشم الحليله قلت لكم، وغادي نشم الحلوه ديالي واش ياك ما تحرقات ليا، حيت كتعطي الريحه كتشموها بديك التقيبه ديالها ديال الصفاره. صافي كما كتشوفوا. سمحوا لي هاد الحليب هذا الحمد لله حطيت الحليب في سميتو، وغادي نهز غير شويه باش غادي نسقي ليه غير الحلوه ديالي. هانتيا هانتوما البنات قلت لكم هانتيا غندير هاد الكريمه والسكر راه درتو هنايا، وغادي ندير نكهه ديال فاني. ما غاديش ندير نكهه ديال ما عندي ديال ما غاديش ندير ديال كراميل، غادي ندير ديال فاني. غندير ديال فاني كما كتشوفوا. تمشيو عند المواد الغذائيه اللي كيدير هادشي ديال الحلويات يقول يعطيني النكهات تاع سميتو، كاينه فاني كاينه ليمون كاينه بنان. المهم هاد الطاسه هادي كما كتشوفوا 5 دراهم كيعمرها. المهم البنات انا غنديرها كامل، ولا شاطليه غندير فيها لي كلاص. البنات كما كتشوفوا حتى راه كيتلصقوا. المهم هادو راه درتهم في الفريغو كما كتشوفوا، ضروري خاصني نديرهم في الفريغو باش يبردوا، راه كيتلصقوا. المهم وغادي نزيد الحليب. بسم الله. وغادي ندير نكهه ولا حتى من بعد البنات عاد نديرها حتى من بعد. المهم غادي نخلط هادو ونرجع معكم. بنات ها هي طلعات كما كتشوفوا، ها هي بنينه، ها هي ما كطيحش، ها هي ما كطيحش. المهم باش تعرفوا واش بقات لكم. المهم غادي نزيد النكهه ديال عفوا ديال الفخيز بحال هكذا. نزيد غير شويه. بسم الله. بحال هكذا خلطها. شوفوا ها هي نخليها حتى تبرد. غندير واحد السطيله، غندير واحد السطيله، غندير واحد السطيله بما باش تبرد ليا دغيا ونحضر معكم الخليط. البنات كما كتشوفوا انا دابا خرجتها
من الكوكوط. عرفتي انا كتحمقني ديال الكوكوط حسن ديال الفران ب100 درجه، الله يدير زوينه ورطبه رطبه. المهم غادي نكرط ليها هذاك الدقيق اللي كاين في التحت. المهم كما كتشوفوا معايا، وعندي هنا البنان وعندي الفخيز خليتهم في الفريغو ما بيش نخرجهم قبل، قلت نقطعوهم هكذاك. المهم غادي نجيب غير شي، ولا عندكم الخيط قطعوه هكذاك مزيانه، انا ما عنديش الخيط قطعت غير بالموس. صافي غادي نسقيها بشويه ديال الحليب وكوبين. نتوما على حسب بغيتو ديروا الماء سخون والقهوه، نتوما ليكم الاختيار. ما خليتش بزاف تاع الحليب، ما كنت شويه زربانه داكشي علاش. المهم كما كتشوفوا ولكن جات زوينه البنات، كنتمنى تجربوها واعره. راه قلت لكم اول مره نديرها ماشي في القناه، زعما في القناه اول مره ندير الحلوه في القناه، وعاود درتها عاوتاني راه حمقاتني والله الا عرفتي زوينه. كما كتشوفوا درت تكنكه ديال الفريز، عرفتي راه جات زوينه، وشربت ليها ديك الكريمه ودرت فيها لاكلاص. المهم كما كتشوفوا عندي هنا شويه ديال هذاك سميتو ديال الكاوكاو. المهم غادي نزوق بها غير داكشي عشوائي، تنشري داكشي ديال الحلوى كتعجبني الحلوى الكريم نديرها في القناه. المهم نقاد داكشي يكون عندي داكشي ديال الحلوى وصافي. المهم كما كتشوفوا انا كنقادها غير بالمعلقه. هانتوما شوفوا معايا داكشي، عرفتي راه ناري كتحمق، عرفتي راه زوينه. المهم كما كتشوفوا البنات نزيد غير شويه الكريمه، ما غاديش ندير بزاف باش ما دقه، باش اللي كلا ما دقهموش. تقدروا هاد الحلوه هذه ديال الكوكوط تقطعوها بالخيط على 3 خطرات، ليكم الاختيار، انا هكذا عجبتني. المهم وغادي نقاده نتوما كما كتشوفوا الفيديو. وغادي هذاك التفاح زدت باقي التفاح والفريز والبنان. المهم غندير التفاح والفريز والبنان وشويه ديال كاوكاو، ولا عندكم محمص عندكم انا هادشي اللي عندي. المهم كما كتشوفوا البنان حيتاش بارد ما بغيتوش يكون حيتاش ولا خرجته قبل غادي الواليه. المهم غادي هو كما كتشوفوا رجلين ديال سميتو ديال بنت اختي. ويدين صاحبتها حتى هي كتقول لي ديري هنا ديري هنايا. المهم غادي نمص شويه ديال كما كتشوفوا بنت اختي زات ليا غير تنقب. المهم داك الفوق اللي الفوق درتو لتحت واللي لتحت درتو الفوق وصافي. غا ما نسيت ما سقيتهاش. المهم الفوق ديالها حيت ما درتش الحليب بزاف. البنات ما ديروش نص سيطرو كامل ديال الحليب، ديروا غير في ديك الكريمه ديروا فيها غير واحد كاس تاع الحليب. انا خويت داك السيترو كامل باش طلع لكم غير دغيا، طلع لكم البنات دغيا الكريمه ماشي بحال انايا درت السيترو الحليب كنطلع شي ساعه. المهم كما كتشوفوا ها هو كشط ليا داك البول. غادي ندير فيه لاكلاص. عرفت كي كيجي في لاكلاص، ولا كنتو باغيين نشارك معكم لاكلاص قولوها لي في التعاليق. شوفوا بنت اختي راه كتهز، هي كتلحق وتسرق ليا هي وصاحبتها. المهم كما كتشوفوا غادي نقادها مزيان كما سمعتوا بنت اختي قالت لكم بنين هادشي. المهم غنقادها مزيان وغادي نزوقها. المهم اللي كاين عندكم الكركاع اللوز كاوكاو اللي عندكم، انا عندي شويه كاوكاو هو باش زوقته هرمشتو شويه. شوفوا كيف كتشوفوا هي الكيكه ديالي. المهم البسيطه وزوينه البنات والله الا عجباتني. ولا كنتو باغيين ندير معكم لاكلاص قولوا لي في التعاليق